السلام عليكم. نكملو لا بارتي 2 اللي يلا التحق بينا. راه كاين لا بارتي 1 فيها لي كيسيون لي دازو. دونك نتوكل على الله. دابا غادي نشوفو سيتياسيون ديفالياسيون نيميرو 2 اللي كتعلق بلونيتي هيدروليك. Donc la question 5, complétez le tableau par le nom et la fonction des éléments de l'unité hydraulique. Bien sûr, من document ressources ou le volet numéro 2 تمني نجيبو المعلومات وغادي نجاوبو sur document réponse 2. هي document réponse 2 قالك le repère 0v5 فين هو le repère 0v5 هو هذا. دونك هذا ستان فيلتر فين جاي في الروتور للريزرفوار، يعني الزيت فاش كتكون راجعه من لو فيران وغترجع للريزرفوار تقدر تكون توسخات ولا شي حاجه. دونك تنديرو هاد لو فلتر هذا باش يفلتري لنا داك الزيت قبل ما يرجعها للريزرفوار. دونك 0v5 c'est un filtre. La fonction ديالو filtrer l'huile avant de l'envoyer au réservoir. ندوزو الكومبوزون اللي موراه. B1 فين هو B1 هو هذا c'est un fin de course كيديتكتي لا بوزيسيون droite، يعني فاش تيوصل لو فيران لا بوزيسيون droite تيديتكتيها وبيان سور تيعطي واحد لو سينيال الكتريك. دونك هذا هو لو رول ديال البي 1. نكتبو هادشي بي 1 c'est un fin de course. Le rôle ديالو détecter la position droite du vérin et émettre un signal électrique vers un D، يعني كيصيفطها للإلكتروديستريبيتور باش عاوتاني الإلكتروديستريبيتور كيبدل لا بوزيسيون، يعني كيبدل المنحى ديال الزيت باش كيرجع الزيت يمشي لا شومبر الاخرى. كومسا لو فيران غيديبلاصا من الدغوات عاوتاني للكوش، عاوتاني اون فوا يوصل بي 2 عاوتاني كيعطي لوردر لان دي باش عاوتاني لو ديستريبيتور يرجع للبوزيسيون الاخرى، يرجع باش لو فيران عاوتاني يمشي من الكوش للدغوات اي انسي دو سويت. من بعد قالك 1 في 5 فين هو 1 في 5 هو هذا اللي الفوق. هذا c'est un limiteur de pression. دونك راه كاين في يعني في لا كاناليزاسيون à haute résistance. دونك هنايا علاش دايرين هاد لو ليميتور دو بريسيون بور بروتيجي لا كاناليزاسيون ما تطرطقش. لا كاناليزاسيون يعني في الكايد شارج عندنا كتستحمل او ماكسيموم 4200 بار. دونك الا زدنا من فوق ديك 4200 غادي الكاناليزاسيون تقدر تطرطق، تقدر يوقع شي المهم تافي بلا مشي بلاصه يوقع لي فويت. دونك بور ايفيتي هاد لي بروبليم هادو كنديرو هاد ليميتور دو بريسيون كنريغلوه مثلا على 4200. اون فوا كتوصل البريسيون 4200 كيكون هو فيرمي، اون فوا كتوصل ل 4200 كيولي اوفير صافي. داك الماء كيجي وكيخرج هنايا ويمشي بحالته. دونك باش ما يبقاش محبوس يبقى طلع البريسيون حتى تطرطق لنا الكاناليزاسيون. دونك 1 V5 c'est un limiteur de pression. La fonction dialogue limiter la pression de l'eau, très haute pression, dans les canalisations à haute résistance. Question 6. Pendant le fonctionnement normal de l'unité hydraulique, la pression indiquée par l'élément 0V4 est-elle une haute pression HP ou une très haute pression THP? Donc ها هو يعني السيركوي هيدروليك ديالنا. الا لاحظتوا راه كيتقسم لجوج ديال لي سيركوي هيدروليك. كاين لو سيركوي هيدروليك ديال الويل يعني ديال الزيت هو هذا راه هو هذا اللون هذا، وكاين لو سيركوي هيدروليك ديال الماء. دونك شنو يعني اننا كنصيفطوا الزيت هنايا كيكون في واحد البريسيون ديال 160 بار اللي تيدفع هاد لو فيران بويسكو دابا هنا السيكسيون كبيره وهنا السيكسيون صغيره. دونك كنبركو على هاد الماء هنايا حتى كتطلع البريسيون حتى ل 4000 بار. دونك 160 بار كاينه في الويل، دونك سي لو سيركوي اللي فيه هوت بريسيون، وكاين في الماء 4000 بار، دونك سي تري هوت بريسيون. فين هو الكومبوزون ديالنا؟ هذا سي ان مانومتر 0.4 سي ان مانومتر اللي كيميزوري لا بريسيون هنايا يعني في السيركوي هيدروليك ديال الزيت. Donc c'est la haute pression. Et la pression indiquée par l'élément 0V4 indique la pression dans les circuits d'huile. Il s'agit donc d'une haute pression. Donc كانوا عطاونا
في لي سيركوي يعني ديال الماء غادي نقولوا تري هوت بريسيون. دوزو لا كيسيون اللي من بعد قال compléter le schéma de câblage de puissance de l'intensifieur dans les deux positions de travail. Bien sûr من document ressource 3 ونجاوبو sur document réponse 3. ها هو هادي الشيما هيدروليك الشيما ديال السيركوي هيدروليك. دونك هذا دون ليطا دو روبو يعني ان الزيت واخا كيطلع كيلقى هنايا هذا مسدود دونك ما كيتحركش. دابا رانا لا بوزيسيون دغوات يعني ان الزيت خصها تدخل لي من هنا باش تدفع ليا لو فيغان لا بوزيسيون دغوات. دونك ابارتيغ من لا بومب اللي هي هادي من هنايا غادي يطلع الزيت ويجي لهاد البوزيسيون هادي يعني البوزيسيون ديال الكترو ديستريبيتور اللي كاينه اغوش. غادي يطلع من بعد غادي يمشي وغادي يدخل في لو فيران. دونك غادي يبدا يدفع هاد لو فيران هاد الجهه وهنايا الزيت ما كتلقاش فين تهرب كتجي كترجع بالسيف عليها من هنايا من هاد لوغيفيس هادي وكتمشي تهبط من البوزيسيون ديال الكترو ديستريبيتور ومن بعد كدوز وترجع للريزيرفوار. دونك هكذا حنا نكونوا كملنا هاد لو شيما. دو ميم عاوتاني بالنسبه للبوزيسيون غوش دونك ها هي غير من هنايا. دونك بالنسبه للغوش خص الزيت يجيني من هنا ويدفع هاد لو فيران ويخرج لي من هنا ويرجع للريزيرفوار. دونك غادي نستعملوا لا بوزيسيون الاخرى. ها هو غادي يطلع من هنايا طق غادي يطلع ويدخل الزيت من هاد الجهه. الزيت اللي كيخرج من الكومبارتيمون الاخرى غادي يجي ويرجع للسهم الاخر. دونك من تما غادي يجي ويهبط للريزيرفوار. دونك هذا هو لو شيما دو كابلاج ديال لانتونسيفيور في البوزيسيون دو ترافاي غوش. في لا كيسيون 7 قال لك انديكي ليتا bloqué au passant des clapets dans la position travail à droite. Donc إلا كنا في هاد البوزيسيون يعني يعني في بوزيسيون دغوات باردون كان واحد ليرور في لو شيما انا صايبتو. دونك هنايا قال لك indiquer l'état bloqué au passant des clapets dans la position droite de travail à droite. دونك الا كان لو فيران غادي لدروات هاد لي كلابي 1 سي 1 1 سي 2 1 سي 3 هما هادو كيفاش تكون ليطا ديالهم واش بلوكي ولا باسون. دونك الا كان الزيت كيجيني من هنا راه كيدفع لي لو فيران لو فيران يعني تيدفع هاد لاتيج الثانيه. دونك تيحاول انه يدفع الماء يجي لهاد الجهه. دونك الماء غادي يجي يبغي يخرج من هنايا يطلع للفوق غادي يلقى هاد الكلابي غيدفعها ويدوز. دونك 1 سي 3 غيكون باسون. ولكن الا جا وبغى يهبط لهنا كيجي كيدفع البي كيزيد يسد هاد الكلابي. دونك ما كيدوش من هنا الماء. دونك 1 سي 4 يكون بلوكي. عاوتاني في الجهه الاخرى هنايا بويسكو الفيران كيتحرك لهاد الجهه دونك بحال الا كيجر داك الماء. دونك الماء تيتجر الا بغينا نجرو الماء من هاد الجهه يعني غادي يكون الماء كيبغي يدوز وكي يبلوكي كيدفع هاد لا بي هادي. دونك كتبلوكا لا بي كونتر هاد لو كور هذا دونك ما كيدوش الماء. دونك 1 سي 1 يكون بلوكي. باغ كونتر الا جرينا الماء من هنا غادي يجي في هاد لو سونس هذا يدفع لا بي ويدوز. دونك 1 سي 2 يكون باسون. دونك لي باسون هما 1 سي 2 و 1 سي 3 هما واللي بلوكي هما 1 سي 1 و 1 سي 4. دونك هادو هما ليطا ديال لي كلابي اونتي روتور. هادي هي السميه ديالهم كلابي اونتي روتور اللي تيدوزو في واحد لو سونس في لو سونس الاخر ما تيدوزوش بحال الديود في الالكتريسيتي. دونك ناخدو اون بتيت بوز ونكملو.
نكملو دابا فين وقفنا. Donc, on a la question 9. Donne l'expression théorique de l'effort FH engendré par la poussée de l'huile sur le piston de l'intensifieur en fonction de la pression de l'huile pH et des diamètres D كبيرة et D صغيرة. Bien sûr, le document ressources on جاوبو في réponse 4. Donc, هي الأخوة كيفاش عطينا في document réponse 4. Par définition, la pression est égale à la force sur la surface. Donc, la force est égale à la pression fois la surface. Donc, le schéma le vérin ديالنا. عندنا هنايا la pression ديال الزيت هي هذه كتكون في هذا الكومبارتيمون مثلا هنايا. هذه هي la pression اللي كتابويي على هذا البيستون. البيستون الديامتر ديالو 125 ولا تيج الديامتر ديالها 25. دونك اون فوا كنابويو على هذا البيستون هذا داك ليفور ديال ديك البريسيون كتحول لواحد ليفور اف بحال هكا. ها هي لو شيما هادي كتوضح يعني كيفاش بحال فاش تنبركو على الشوكه. غير هو هنايا سي لويل كي اسور داك ليفور هنايا. دونك اون فوا كطلع البريسيون ديال الزيت تيخرج عندنا واحد ليفور هنايا اف. دونك السيرفاس اللي خصنا ناخدوها بعين الاعتبار هي السيرفاس ديال البيستون كامله ناقص السيرفاس ديال لا تيج. دونك هذه هي لا سيرفاس فين كاينه لا بريسيون. دونك السيرفاس قلنا هي بي فوا ار كاري موان ار كاري صغيره. هي بحال الا درنا البيستون كبير السيرفاس ديال هاد القرص الكبير ناقص السيرفاس ديال القرص الصغير. دونك نحولوها للديامتر. دونك هي بي دي كبيره وكاري ناقص دي صغيره وكاري على 4. غير عوضنا هنايا ار بالدي سور 2. دونك غادي نعوضو غادي نلقاو بان لي فور هيدروليك كيساوي لا بريسيون هيدروليك فوا بي فوا دي او كاري موان دي او كاري سور 4. هذا هو المطلوب منا. دونك ندوزو للكاستيون اللي من بعدها. قالك دوني ليكسبرسيون تhéorique de l'effort FE appliqué sur l'eau par la tige de l'intensifieur en fonction de la pression de l'eau PE et du diamètre D صغيرة. دونك بحال كيما شفنا في لا كيسيون اللي قبل غادي نحطو ديريكتومون دابا. دونك ها هو يعني لا تيج دابا لا تيج هي اللي كتابليكي يعني لي فور هنايا. دونك لا بريسيون اللي كاينه هنايا هي البريسيون دو لو مع الديامتر اللي عندنا هو 25. نقدروا نحسبوا لي فور. دونك عندنا كما قلنا بي تيغال اف سور اس. دونك اف تيغال بي فوا اس كما شفنا. لا سيرفاس هنايا هي بي فوا ار كاري يعني بويسكو دابا كاينه غير هذا هذا التيج اللي هي بي دي صغيره وكاري سور 4. ديريكتومون لي فورس على لو هي البريسيون في لو بي دي او كاري سور 4. هادشي اللي مطلوب منا. دوزو الكيسيون اللي من بعد قالك ساشون كو ليفور يعني اف او est égal à اف اش يعني با دو بيرت. يعني ليفور اللي كيجي لهنا هو اللي كيمشي يعني اللي كيجي من الويل هو اللي كيمشي يتابليكا على لو. مونطري كو بي او est égal à 24 fois بي اش. كيفاش نديرو لا غادي دونك قلنا ليفور اللي كيجي هنايا هو ليفور اللي كيتابليكا هنايا. غادي نحطوها اف او est égal à اف اش معناتها غنعوضو بالقيمه ديال لي زيفور اللي كنا حسبنا. دونك هذا هو ليفور اش هذا هو ليفور او. غادي نختازلو ب بي نختازلو ب 4 ونجيبو هاد دي نجيبوها لهنايا. هاد دي او كاري نجيبوها لهنايا. دونك غتعطينا بي او تيغال بي اش فوا دي او كاري كبيره ناقص دي صغيره او كاري على دي صغيره او كاري افيك بيان سور دي كيساوي 125 ملم و دي صغيره كتساوي 25 ملم. غنديرو واحد لابليكاسيون نيميريك غادي نعوضو نلقاو بان بي او تيغال ا 24 فوا بي اش. هادي هي اللي طلبوا منا اننا نبينوها. Question 13 قالك sachant que la pression de l'huile est pH est égal 160 bar. هادشي اللي كنا قلنا. دونك سي une haute pression. قالك calculer la pression de l'eau PE en bar. Conclure sur la correspondance de cette valeur avec celle annoncée par le constructeur dans le cahier de charge. Donc, on a PE
بي اش كتساوي 160 بار. هادي راه بي اش، سمحوا لي غلطت هنايا، هادي بي اش كتساوي 126 بار. دونك غادي نعوضو بي اش ب 160 بار. غتعطينا بان البي او كتساوي 3840. بي او هادي ماشي بي اش. دونك ها هي قالك باش نديرو كونكلوزيون نشوفو الكايي تشارج. هذا هو ليكستري ديال الكايي تشارج اللي عندنا في دوكيومون ريسورس. دونك لا بريسيون دو لو دو ديكوب كتوصل حتى ل 4000 بار بلوز او موان 5%، يعني انها تقدر توصل حتى ل بلوس 5% ديال 4000 بار. دونك دابخي قلنا الكايي تشارج هي 4000 بلوز او موان 4% بار. دونك لا بريسيون ماكس كو بو سيبورتي لي كانيزاسيون هي 4200 بار، زدنا ديك 5% هي 4200 بار. Donc la valeur اللي حسبنا est inférieure à celle proposée par le constructeur dans le cahier de charge. يعني 3800 البريسيون دو لو اللي حسبنا راه inférieur ل 4200. بغي نزيد نذكر هادي راه بي او وهادي بي اش، غير قلبتهم هنايا يعني في الاخر. هادي بي او وهادي بي اش. دونك البي او اللي كتساوي 3840 inférieur ل 4200. ناخدو يعني نحبسو هنايا باش ما نطولش في الفيديو.